مرحبا بكم محبي اللهجة المغربية. في هذا الفيديو إن شاء الله سوف نقدم مجموعة من الكلمات والجمل التي تستعمل في اللهجة المغربية بكثرة. لنبدأ على بركة الله. أولا، مرحبا بك، وتعني في اللهجة المغربية مرحبا بك. ثانيا، كيف حالك؟ وتعني باللهجة المغربية كي داير، لاباس عليك؟ ثالثا، اشتقت لك كثيرا، وتعني باللهجة المغربية توحشتك بزاف. رابعا، أين كنت غائب طيلة هذه المدة؟ وتعني باللهجة المغربية فين هاد الغبور. خامسا، شو أخبارك؟ أو شنو أخبارك؟ وتعني باللهجة المغربية أش خبارك. سادسا، هل من جديد؟ وتعني باللهجة المغربية إيوا. سابعا، لا يهم، ويعني باللهجة المغربية ما علينا. ثامنا، ماذا تريد؟ وتعني باللهجة المغربية شنو بغيتي. تاسعا، هل يمكنني أن أسألك؟ وتعني باللهجة المغربية واش يمكن لي نسولك. عاشرا وأخيرا، أين توجد أنت الآن؟ وتعني باللهجة المغربية فين كاين انت دابا. نشكركم على حسن المشاهدة، ولا تبخلوا علينا بلايك لكي نستمر في نشر مثل هذا المحتوى بإذن الله. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل subscribe للقناة وتفعل خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.